باق. يو السلام عليكم، معكم اينبور رايدر في لو سون تيست ديال لا كawasaki ER6N بو يوشيمورا. علاش شفتو في لو تيتر داير فيرسي 650 نينجا 650 او ER6N 650؟ حقاش عندهم تقريبا لو ميم سون ديال البو. يلا دخل يلا طلقنا. وإلا كانت عندك اون فيرسيس 650 ولا نينجا 650 ولا كawasaki 600 كawasaki ER6N 650 بيان سور، وكان عندك بو دوريجين بالكاتاليزور بكل شيء، وكتقول مع الصوت ديال الموتور يدير بحال السكوتر ولا اقل من السكوتر، ما كيتسمعش ولا كيتسمع غير تصفار ولا ناقص ولا ما عاجبكش، وكتقول واش الا بدلت البو غيتبدل لو سون؟ يس غيتبدل لواحد الدرجه ما كتصورش، حقاش لو سون ديال ER6N بالكاتاليزور وبالبو دوريجين عرفتي راه نرفد لواحد الدرجه ما كتصورش. عرفتي اون فوا غتبدل دير بو واخا ديرها شي سليبون وتخلي الكاتاليزور راه غيتبدل عليك الموتور ديالك، غتسمع ذا ثرو ساوند ديال دو سيلندر توين باراليل. الوغ سون طاردي نبداو الساوند تيست. غنديروه في هاد البلاصه هادي هنايا خاويه شويه بعيده على الناس باش ما نصدعوهمش، حقاش غندير الساوند تيست بالديبي كيلر باش كيقولوا ليه بلا شيكان والسون شيكان. اسمع سو الوغ البو اللي كنت داير في الاول وفان اللي بدلت البو اللي كدير في الاول هو كدير بو سكوربيون، كان واحد ماركت غادي مع اليما بيا واحد 120 ولا ما عرفت شحال 120 تقريبا، وبديت سمعت هذيك باق فهمتي الصوت مجهد بزاف ديال الموتور. من جيت نطل لقيت البو خرج من بلاصتو وبقات شاده غير ديك الكوليه اللي كتكون لاصقه من المهم كتبقى شاده هذيك الكوليه. فاش ركبتو كان قال لي الميكانيك قال لي واش بغيتي نسودي لك الكوليه مع الموط مع البو ولا لا؟ قلت لي سوديها احسن باش تلا. المهم قلت لي سوديها، كون ما تسوداتش غندير لكم التصويره هاي نديرها هنا ولا هنا، كون ما تسوداتش كانت الله يحفظ غطيح وتقدر تضرب ليها في الرويضه اللورانيه و 120 كيلومتر علم الله اش كان غيطرا، شي غيدوناج الله يحفظ ولا فيش تايلين ولا شوف شغيطرا. ما علينا، بدلت البو وكان بقى مزيان ما طرا ليه والو، ما بقى تكرر شويه، بدلته خديت بو يوشيمورا. غنديرو دابا ساوند تيست ديالو. الوغ غنديرو ساوند تيست زعما بكيفاش كنسمعو هنايا في الميكرو اللي كاين هنا لداخل وسط الكاسك، وغنحيد الجو برو غنحطها وغندير الصوت ديال الميكرو ديال جو برو نيشان. سمحوا لي الموتور موسخ شويه ولكن راه حقاش كنرايدي به يوميا وهذه ما كتصبش حتى مره. الوغ الا كنتو كتسمعوا شي تزنزين في الميك في الصوت ولا ما كيتسمعش، كيتسمع بعض المرات بحال كيتقطع الصوت، راه ماشي الصوت اللي كيتقطع، حقاش الباص ديال الباص تيك باص ديال البو هي اللي كتخليه ما كيشدوش الميكرو مزيان. دابا غنشدو الصون ديال ليكزوست غير بالميكرو ديال لا جو برو بوحدها.
الوغ دابا سمعتو الصوت بلا شيكان. دابا نحيدو دي بي كيلر. الوغ باش تحيدو دي بي كيلر خاصكم بانس بحال هذا، ولا بلاتي يا السلام عليكم، معكم انا بوريدر. هاد الفيديو غتكون توتوريال كيفاش تحيد خاصكم دي بي بانس بحال هادي، ساروت الانكي بحال هادي، وشي حاجه باش ما تجرحش الا بغيتي، باش ما تجرحش لاشيكان من الداخل. باش نتوما تعرفوا علاش كتبداو دابور تحيد. بعدا خصك تلوكاليزي واحد الفيس كيكون يا اما هنا لداخل ولا كيكون تحت هنايا ولا هنا على حسب البول اللي عندك. وكاينين دي بول اللي فيهم لاشيكان مسوديه، هذيك صعيبه باش تحيدها، الروينه كحله. اللهم دير شي معلم باش يحيد لاشيكان ديك الساعه. اما الا كانت بحال هذه سليبون كدار وكترجع ايزي بيزي ليمون سكويزي. ولكن دابا بقى سخونه شويه، خصني نحضر راسي. الوغ على ما نحلو هاد الفيس هذا نخليكم تشوفوا ملي كتحيد لاشيكان في ار 6 ان. بيان سور انا راه ما دارش الكاتاليزور، محيدو القربه، يعني عندي 2 ملين خارجه نيشان البو يوشيمورا. مريغلي بيان سور الفوليوم غاز كيف ما قلت لكم في الفلوق اللي قبل، باش ما يبقاش يكونسومي كتر، و باش تزادوا شويه في الهورس باور. الفوليوم غاز هو الميلونج اير اسونس اللي كيدار باش طرا لا كومبوسيون. الوغ ها هو هاد الفيس هذا الشيء كيداير، يعني هذا مقعد ما نديرو به دابا. الوغ كيف ما قلت لكم كاين دي بي كيلر اللي تقدر تجبدو بحال هكا، كاين شي بلاصه منين تجبدو. هذا ما بانش ليا منين. الوغ من الاحسن كندير شيفون بحال هكا ولا شي حاجه، كنشيل البانس لداخل وكنحلو بحال هكا وكنجبد عندي. شتيه يلا شيكان هوب شيت. الوغ شيكان اش غنديرو بها؟ جست كيدن مازال نحتاجها. علاش مازال نحتاج لاشيكان؟ حقاش تو سامبلومون كيصدع بزاف. كيكون الباك فاير زوين، كتسمع ديك بوم باق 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 الروتور كيف ما كنقولوا، ولكن كيصدع. وانا 90% ديال الوقت كنكون داير مزيكا في الكاسك، والصداع ديالهم كيخلينيش نسمع مزيكا. اما انا ماشي سواق البنادم يسمع ولا قال يسمع. ان موتور برويون ايغال ان موتور فيفون. تسمعوا دابا سون تيست، سون شيكان، سون دي بي كيلر. brace yourself. تقدر تبان الباك فاير وخا في الصباح. اي يا ودنيا. دابا بالميكرو ديال لا جو برو.
انا غادي دابا بلا شيكان وما عرفتش واش غتسمعوني مزيان ولا لا. المهم غنحاول نغوت. سو كان هذا هو ساوند تيست اللي شحال من واحد قال لي نديرو في لي كومونتير ولا في فيسبوك. ها انا درت لكم ساوند تيست ديال كاوازاكي ار 6 ان بويوشيمورا. الا كانت عندك اون ار 6 ان ولا اون فير 6 وما عارفش ايزيتون شويه باش تبدل البو، كتقول واش غيتبدل ولا لا، واش غيتبدل الصوت ولا لا، غيتبدل خودو بدل البو ديالك على حسابي ما غتندمش. سو نتمنى عاوتاني تكون هاد الفيديو عجباتكم. الى عجبكم الصوت ديال الموتور وعجبكم عجباتكم الفيديو ليف لايك سبسكرايب. الله يعطيك الصحه. وإلا كان عندك شي صاحبك عنده اون اور 6 ان فيها بوستوك وكتضحك عليه ولا كتقول ليه حتى شي سكوتر عندك، عطيه هاد لا فيديو طاغيه ولا بارطاجيها معاه باش يعرف بانه راه عنده صوت واعر. اوب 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 اوب. نتمنى تكون عاوتاني هاد لا فيديو عجباتكم. عين بورايدر بيس اوت.